مش غير الصغار. كبار وصغار هادو اليوم المرة هذه. كبار وصغار حقا. ايه واش رايك خويا انت في الانتخابات هذه الاخيرة؟ عطينا رايك. مع الاستمرارية ولا عادي وش خاش هذا خاف. مسيرة مطالبة للرئيس بوتفليقة للتنحي عن الترشح، تخلي عن الترشح. موسى شو؟ موسى رايك في الترشح؟ ترشح كيفاش شايف الترشح؟ بوتفليقه في la poussette جيبوا له la sucette. شعب كبير يا خويا. لاباس ما عليكش. حاجة مليحة. واش رايك في المظاهرات هادو؟ في المظاهرات ما نديروش فوضى برك. ان شاء الله ما نكسروا ما نريبوا ما نصنعوا ما والو. سلمية برك. كي يخرجونا نصنعوا ونبيعوا. ايوا سلمية برك. سلمية. واش تقولوا بوتفليقه؟ تقولوا له السمر ماشي راح يدفنوه ما نروحوش. ما على بالناش. ما زاد ما تخاف. واش رايك في العهد؟ عادي عطي رايك normal معاون. الشاب كيبقى الشاب. الشعب وشو كاين الشعب وكاين اللي مع بوتفليقه. تشوف من عمي. وكاين اللي مع بوتفليقه الشعب. انا معاهم ماشي معاهم. انا معاهم ماشي معاهم. شهادة خويا شهادة. واش اخويا؟ هضرنا رايك عادل. قولوا بوتفليقه ما فيهاش. ما فيهاش. ما فيهاش. روح قفنا يا زين. واش تقول واش رايك في المسيرة تاع اليوم؟ مسيرة سلمية. ايوه. وفي رايك يعني هكذا سيتم التغيير ولا؟ يتم التغيير بربي ان شاء الله. ان شاء الله احنا ماذا بينا تكون سلمية فقط. ربي ان شاء الله. الشيخ. نعم. واش رايك يعني في المظاهرات هذه؟ نحن ما نقولكش مع الاستمرارية ولا توعي، نقول لك واش رايك في الطريقة تاع التعبير هذه؟ انا كمواطن جزائري. نعم. خدمنا وتعبنا في التعليم. أيوة. منذ الاستقلال. نعم. ولكن خرجنا تقاعد وعندنا شبيبة متقفه. طاب جنالنا طاب جنالنا.